والصحراء المغربية. وتحية نضالية. والصحراء المغربية. والصحراء المغربية. وتحية نضالية. وتحية نضالية. والصحراء المغربية. والصحراء المغربية. وتحية نضالية. وتحية نضالية. الصحراء المغربية. وللصحراء المغربية. باش ما تفوتنيش الاخوان الطيارة نقول واحد الكلمة في حقكم. اول شيء انا الاستاذة خلود من مدينة العيون، ممثلة l'UMT في الدار البيضاء، كنتضامن معكم قلبا وقالبا على المطلب المشروعي ديالكم، وان شاء الله الله يوفقكم، وهذا مطلب ديالكم ومن حقكم تعاملوا معاملة ديال الموظف الحقيقي السامي. وهذا الموظف السامي اللي كديروا نتوما المهم اللي ما كيديرها اي واحد، وهذه الاجراءات التعسفيه في حقكم ما صالحاش. وحنا من العيون رانا متضامنين معكم، ومن l'UMT ومن الاتحاد المغربي للشغل وكاع المعطلين كاملين وكاع المسؤولين وكاع المستنكرين والناس اللي كتعاني من الحقره. لا للحقره، وهذا هو الشعار ديالنا. شكرا شكرا.